الصحراء مغربية. تبون شرا قيس ميزانية المغرب لمدة 10 سنوات، شراها سلاح على الروس، وفي الاخير الروس ما فوطاتش، امتنعت، يتسمى عطاو الصحراء الى المغرب. ابراهيم غالي قال لك راهو يونطريني دركا في الجزائر كيفاش يولي يبوس اليد، وقال لك راه واحد les entraînements دوكا تاع ابراهيم غالي كيفاش يولي يبوس اليد. عباك القضية كتمشي normal، جا تبون بدا يغلي في الشوربة وي provoquer في المغاربه. هيا قالوا له دقيقه، شوف مالا خلاص، تمارك نتايا، تمارك شويه، مارك، هيا مالا ندوها كاع الصحراء هيا. والله يا تبون لو كان جيت راجل، الليلة الليلة تحط الاستقالة تاعك. لو كان جات فيك ذره رجوله هكذا، النيف النيف نيف، رجله هكذا، رجله زعيم، قال هذه نكسه للدبلوماسيه الجزائرية واخفاق لم تشهد له الدبلوماسية مثيل، نقدم الاستقالة تاعي. الليلة تقدم الاستقالة تاعك وتروح ما تزيدش تبان كاع à vie. هذا الا ما دخلتش الحبسه، الا ما قربعولكش ودخلوك الحبس. طحان وجه الكف والبزاقيه. ربحت غير العيب، ها ربحت غير العيب. ها هاي الصحراء مغربيه، بصحتهم المغاربه، وهذوك تاع تيندوف ماذا بكم تسمحونا، لانه الارض رانا محتاجينها، حابين نزرعوا شوية بطاطا ثما، راه غالية البطاطا. وابراهيم غالي بدات تونطريني باش تبوس اليد، لانك راح تولي والي، يعني والي ولاية الصحراء. هذا الا قبلوا بك، يعني الا حطوك والي، ولا ما حطوكش اسمح لنا ثاني، حتى نتايا وجهك يجيب الشر، اسمح لنا ما تريحناش في الجزائر. كي انت كي وجوه الشر هذوك كاع لازم خطونا خطونا، ما تريحوناش في بلادنا. تربح، هيا روح عندك دوكا بلادك حكم ذاتي، روح للمروك، هيا امشي اطلق راسك. نتوما وتبون وجوه الكف والبزاق، لعنه الله عليكم.